شغفي يعني، انا بشتغل موسيقى، انا اشتغل موسيقى، وقلتها عدة مرات، عن جد ما ببيع بالكيلو. يعني اللي انا عبالي اقوله، اللي عبالي غنية رح بغنيه وانبسط فيه، وبينبسط فيه المحبين. شك شكلي عم نبلش، انه بعتقد شربل استراليا بعدنا عليها. وشو في عنا كمان؟ وعنا دبي، اتلانتس، وعنا جايين already ماضينهم. يعني اللي اصلا مضيتهم وما بقدر، يعني ما فينا نوقفهم، فانا موجود فيهم، بس ما في شيء جديد عم باخده. عبالي هلا كنت هون كذا دورة باوروبا، عم نلتقي بشوية فنانين معروفين وعم بحضر لكم اشياء، فعبالي هيك شوي وقت مع حالي بالبيت، اطبخ لكم موسيقى، اشوف العيلة، افتح لكم لايفات، احكي معكم. ما صار لي سنة ما في وقت، لقرنا بالطيارة، انه كنت الخير الله، الحمد لله رب العالمين. بس انه صراحة كيفو الحمد لله نجاحها اكثر من المتوقع. بس انا بالنسبة لي كيفو لو جابت مليون واحد بس، مع انه هي صار عليها على تيك توك يمكن شي 200 300 مليون وفوق ال 40 الف فيديو، هدول يعني مثبتين. so لو جابت مليون واحد انا بالنسبة لي انتصرت، لانه التجديد والتنويع اللي عم بعمله موسيقيا هو هذا التحدي بالنسبة لي، ودام دايما عم بربح فيه، فانا دام انتم معي كمان. اوه، بتسمع اغنية اول مرة وبتفهمها ثاني مرة بتعلق. من كتر ما صار معي بع كيفك؟ تعلم تعلم، حابب تعلم عادي. كيف الجمهور الفهمان؟ لك يورني الجمهور اللي بنق بطريقة سلسه ومسالمه، يورني قلبكم. بتعرفوا انه حلم حياة اي انسان يكون عنده مثلكم. تراني وحياة التيتة مالي مميز بشيء، لا يعني يمكن بلا مميز بكل شيء، بس اكثر شيء مميز فيه هو انتم قد ايه بتحبوني. وحياة الله ورني قلبكم. تسأل القلب شو بده يا حباب. اذا القلب انكسر شوي منزلكم انكسار وخزان احزان. هلا انا انا فرفوش بليرتين، بس انه حاسس هيك في ريحه اكتئاب قادمة. تحزموا تحزموا ربكم. شفت وشكم بخير، انبسطت معكم، سلمت عليكم، بحبكم كثير. دائما وثقوا باللي جاي، وتاكدوا انه المسيرة كيفكم. bye.